على الخط. نحن الآن معا، تسمعني؟ أيوة أسمعك. نعم. سأحذف الدقائق الأولى إن كان هناك ضرورة علشان يكون الشريط نظيف. ايوه هيك عشان يكون نفس انت لو تعلي نفسك شويه. ايوه حلو حلو. انا اول دقائق ساحذفهم من الشريط. اهلا وسهلا بك الاب دانيال شمعون من كنيسه مشرق الاشوريه الموجود حاليا في السويد. يسعدني فعلا أن أستضيفك في قناتي المتواضعة، وكان هذا بناء على طلبك. تعرفت عليك من خلال الإنترنت، فالإنترنت الآن يقرب الناس. لا حاجة لأخذ الطائرات أو القطارات للتعرف على الناس. والأب دانيال شمعون له كتاب القواعد الأشورية واللغة الأشورية، ويعمل حلقات باللغة الأشورية، وبناء على طلبي يعد أيضا حلقات باللغة العربية عن قواعد اللغة الأشورية، وسينشر كتابه أيضا باللغة العربية. وهذا يسعدني جدا أن قبل طلبي بترجمة هذا الكتاب المهم، علما أن اللغة الأشورية أو السريانية، سميها كما تريد، هي لغة الأجداد، لغة الأجداد ولغة المنطقة. طلب مني الأب دانيال شمعون أن نتكلم عن القانون. كتب لي هذا الصباح ما يلي حتى ترون كيف تمت هذه المقابلة. صباح الخير يا أستاذي الفاضل، أرجو أن تخصص حلقة من حلقاتك القادمة للتحدث عن القانون، فإنك الشخص الأكثر جدارة بذلك، وأقترح أن تجيب عن الأسئلة التالية بالإضافة إلى ما تراه مهما لتوضيح كل ما يلزم حول الموضوع: تعريف القانون، أنواع القوانين، المعايير والمقاييس المتبعة لسن القوانين، هل هناك قوانين عادلة وصالحة وقوانين مجحفة وشريرة، وما هي المعايير للحكم على القانون في ذلك، من يحق له سن القوانين، إلى آخره. فقد قبلت اقتراحه وأستضيفه لكي نناقش هذا الموضوع، حتى لا يكون فقط جدال يعني نظري، بل يكون تطبيقي، وسنقارن بين نظرة الغرب للقانون والنظرة الشرقية للقانون وعبر التاريخ. إذا أهلا وسهلا بك أبونا. أبدأ بالشرب على صحتك وصحة جميع متابعينا، ففي الخمر الحقيقة. نعم، اشرب الصحة والعافية. أيوة أبونا الكلام إليك، تفضل. يا أشكرك أستاذ سامي، أشكرك من كل القلب، وأنا يعني فخور بأني عرفتك مثل ما قلت من خلال الإنترنت، وفخور جدا بك وبعلمك وبمواقفك وبكتاباتك وبمعارفك، وأيضا بشجاعتك التي لا نظير لها بين الذين يتكلمون على الهواء في هذه بواسطة الوسائل التواصل الاجتماعي وغيرها. فأنا فخور جدا وسعيد جدا بذلك، وأنا أشكرك خاصة اليوم على قبولك طلبي بأن نجري هالمقابلة هذه، أو بأن تتنازل وبالرغم من كل انشغالاتك تتنازل وتقبل هالشيء هذا، ونتكلم سويا عن القانون، وأن تعلمنا وتلقي الضوء على هالموضوع المهم، الموضوع القانون اللي أيضا يدخل الديانات، تدخل فيه أيضا، وتدخل في كل نواحي الحياة، سواء كانت سياسية، اجتماعية، دينية.
فأنا أردت أن ألقي بعض الأسئلة عليك لكيما تكون هي نقول خط التوجيهي لنا لنقاشنا ولحوارنا هذا. لأن كثير من عندنا حقيقة ليست لدينا معلومات كافية وصحيحة عن قضية القانون وكل الأمور المتعلقة بها، لا بل هناك من يشعر أن القوانين هي مضرة وعدوة للإنسان في بعض الأحيان. لذا أود من حضرتك أن توضح لنا هذا الأمر وتزيدنا علما به وتصحح المعلومات السلبية التي لدى البعض منا، لأنك الأجدر بذلك لكونك قد قمت بدراسة وبحث عميق للموضوع بصفتك متخصص بالقانون بصورة عامة والقانون العربي والإسلامي بصورة خاصة، ولك خبرة طويلة لعشرات السنين من خلال إلقائك المحاضرات في جامعات عديدة في الدول الأوروبية المختلفة، ومن خلال كتاباتك التي تعدت 70 كتابا مع المئات من المقالات. لذا يسعدني جدا ويشرفني اليوم أن أتقابل معك لتحدثنا وتزيدنا علما في هذا الموضوع المهم. فدعنا نغرف من معين معارفك الواسع لنستفيد ونثري به معارفنا. تفضل أستاذ سامي. شكرا أبونا على دعوتك وعلى كلامك اللطيف. فقط نبدأ تعريفية عني. أنا فلسطيني أعيش في سويسرا منذ عام 1970 ودرست القانون في سويسرا وعملت رسالة الدكتوراه عن وضع غير المسلمين في مصر، وعملت 29 سنة في المعهد السويسري للقانون العربي والإسلامي. في المعهد السويسري للقانون المقارن كمسؤول عن القسم العربي والإسلامي، وأعطيت استشارات كثيرة وترجمت القرآن إلى 3 لغات: فرنسية، إيطالية، وإنجليزية، بالإضافة إلى طبعة عربية محققة للقرآن، وترجمت الدستور السويسري للغة العربية. وكتاباتي أعطيكم رابطها تحت هذا الشريط حال انتهائنا من تسجيله، فيمكنكم تحميلها مجانا. أبونا لندخل إذن في صلب الموضوع. نعم. يمكن أن ننظر للقانون من على أساس أسسه من 3 زوايا. يعني كيف يتم سن القانون سابقا وحاضرا، ولكن لنبدأ بحاضر مدام نحن نعيش في الغرب. في الغرب هنا يوجد نظام ديمقراطي، والديمقراطية تعني حكم الشعب، وهو الشعب هو الذي يقرر القانون بواسطة هيئاته المنتخبة، البرلمان. هذا هو النظام الديمقراطي، وهو السائد في الدول الغربية. ودولنا العربية تسمي نفسها ديمقراطية، ولكن مشكلة الديمقراطية أنها تعني حكم الأكثرية، فيكفي أن يكون هناك صوت زائد أو صوت ناقص حتى تربح أو تخسر القانون. وهناك ممكن أن يكون عمل القانون بالتصويت المباشر أو الغير مباشر من خلال المندوبين. ولعلمك هنا في سويسرا نصوت على القوانين، نقرر القوانين، الشعب يقرر القوانين تقريبا كل أسبوع. كل أسبوع يتم إرسال أوراق لنا ويقولون لنا مطروح على الشعب أن يقرر هل يتفق مع هذا المشروع أو لا يتفق معه. فإذا الشعب قال وافق، القانون يصبح قانونا، وإذا لم يوافق القانون يفشل. ويكفي أن يقوم عدد من الأفراد بجمع توقيعات واقتراح قانون
حتى تجبر الحكومة الفيدرالية لعرضه على الشعب لكي ترى الحكومة أن إذا الشعب يوافق على هذا القانون. يعني هذا ما يمكن أن يسمى نوعا ما الديمقراطية المباشرة. لا يمر أسبوع أو أسبوعين على تصويت على قانون أو عدة قوانين، وقد يكون هذا القانون على مستوى الحكومة الفيدرالية أو مستوى المقاطعات أو حتى على مستوى القرية التي نعيش فيها. هذا هو النظام الديمقراطي. لكن هناك ملاحظة صغيرة، أن الديمقراطية هي حكم الشعب يكفي الأغلبية حتى ينجح القانون، لكن هناك عقبة أمام ذلك، أن القانون يجب أن لا يمس بمبادئ ثابتة في الدستور، أهمها مبدأ المساواة. فقبل أن يتم عرض القانون على الشعب للتصويت تقوم لجنة بفحص المشروع لتعرف إن كان هذا القانون مخالف لمبدأ المساواة أم لا. أعطيك مثال بسيط. لنفرض أن نحن ضد الثياب الإسلامية التي تغطي كل الوجه، القناع، سميه كما تريد. فإذا أنت أردت أن تعمل قانون مثل هذا الشكل حيقول لك لا، هذا القانون هو متحيز ضد الإسلام. يجب أن تصيغ القانون بأن لا يفهم بأنك أنت معادي للإسلام. فيجب أن تقول مثلا أنا ضد تغطية الوجه. فتغطية الوجه قد يكون للجميع، مسلمين وغير مسلمين، الرجال والنساء على حد سواء، حتى لا تتهم بأنك معادي لهيئة معينة. فمجبور تصيغ القانون بأسلوب أنك لا تتهم بمعاداة أقلية دينية أخرى، وإلا لا يمكن لك التصويت عليه. يعني هنا مبدأ المساواة يحكم تدخل الشعب، وحتى إذا دخل القانون حيز التنفيذ ورأت مجموعة أنه مخالف لمبدأ المساواة، ممكن تلجأ هيئة مجموعة للمحاكم لإفشال القانون. أي الأكثرية ليست المعيار النهائي. المعيار النهائي هو صحيح تصويت الشعب، ولكن أن يلتزم القانون بمبدأ المساواة. جميل. وأنت ترى مثلا في سويسرا احنا ما عندناش الشغب الموجود بفرنسا مثلا. فرنسا في شغب كثير. ليش؟ لأنه الشعب لا يصوت على القوانين. صح. القوانين هي الحكومة اللي بتقوم فيها، فالشعب بعدين بيقول لك لا، انت ازاي انت عملت القانون يا اخي؟ ما النواب النواب هذول لا يمثلوني. طب هنعمل ايه؟ فبيصير مظاهرات ويصير اضرابات ويصير مشاكل. التصويت على قانون في سويسرا قد يكلف قرابة 11 مليون دولار كل قانون، لأنه لازم ترسل رسالة لكل بيت. صح. وبعدين هناك موظفين يعدوا الأصوات وغيره من الأمور. اللجان يجب أن تدفعها، وبعدين هناك كمان الدعاية وغير ذلك. لكن هذا يوفر على سويسرا المشاكل اللاحقة. فرنسا بيقولوا لا، احنا لن نسأل الشعب ولا احنا حنعمل القانون، وبعدين بيجي الشعب يرفض، فبصير ايه؟ بصير فوضى وبكلف الدولة أكثر من 11 مليون. بالضبط. أيوة. مثل ما يقولون عندكم بالعراق البطاني أغلى من الوجه. صحيح. شفت علي؟ أغلى من الوجه. أيوة، فهمت علي؟ فيعني سويسرا يعني حتى ولو القانون ما معجبك بتقول آخر الأمر الشعب وافق. يعني أنا الأسبوع الماضي أنا خسرت
جاء تصويت هل يجب على الشركات أن تنتبه أين يتم عملها حتى لا تكون مخالفة لحقوق الإنسان. والحاصل بس احنا خسرنا بعدة مئات من الأصوات، لكن مش مشكلة، المشكلة خسرنا. أيوة. فاحنا بنقول ايه، مش مشكلة المرة الجاية ان شاء الله. ايوه المرة الجاية مثل ما واحد يغلب لازم يخسر ايضا، لازم يقبل خسارة ايضا. فحتى ما بيكون يعني مش حينزل مظاهرات لسبب ذلك، صح. لانه هو حلو. الشعب اللي قرر. هتعمل ايه؟ صح. فالحكومة تتخفى وراء الشعب. انتم عرضتم ذلك، انتم عرضتم، فتيجوا تعملوا مظاهرات على مين؟ صح. تعملوا مظاهرات على انفسكم، ما ينفع. هذا هو النظام الديمقراطي. واعطيتكم نموذجين، نموذج سويسرا الذي يعني ممكن ان نقول النموذج الهادئ والعقلاني، والنموذج الفرنسي حيث يظنون أن الشعب لا كلام له فيصوت الحكومة على القوانين، وبعدين الشعب يثور ويكسر الشوارع ويكسر المحلات. فتكون خسارة أكثر. بتكون خسارة أكثر. فهم علي؟ أيوة. هذا هو النظام الديمقراطي على وجهين. والأسلوب الثاني هو النظام الدكتاتوري. يعني إيش النظام الدكتاتوري؟ والله أنا اسمي ستالين بقول له يعني أنتوا شو جهلتوا الشعب، أنا بعرف أحسن منكم كلكم، سأعملكم قانون اللي ما يطبقوا يقطعوا راسه يبعثوا لسيبيريا. فهذا هو النظام الدكتاتوري. وعلى فكرة النظام الدكتاتوري هذا معروف من القانون الروماني، صح. مو جديد. ليش؟ لأنه روما الإيطاليان تعرف يحبوا يحكوا، وكان عندهم مجلس الشيوخ، ومجلس الشيوخ يحكي كثير ويصوت على القوانين، والنوع من النظام الديمقراطي. وما زالوا كذلك، وما زالوا عندهم يحكوا كثير. فاهم علي؟ يا بيحكوا يا بسالهم يا بديهم. بيشاوروا بس حبابين مو بيدهم، قلبهم طيب. الحاصلة لما تكون روما في خطر، مجلس الشيوخ بيقولوا لا، بكفي حكي لأنه في خطر في البلد، فحنعين ديكتاتور. بنعين هو مجلس الشيوخ بيعين ديكتاتور، بنقول له احنا بنسلمك القرار، فأنت أخذ القرار مع هدف واحد، إنك تخلص روما من أعدائها. وفي مدة محددة، يعني أنت مو دكتاتور إلى الأبد، لا، أنت دكتاتور لحد معينة، احنا نتنازل عن صلاحياتنا علشان خاطرك، علشان والله تخلص الدولة من المخاطر التي تهددها. لكن اليوم طبيعة الحال الدكتاتور هو بذاته بياخذ القرار انه يقعد على الكرسي وما يشيل، وما حد يعرف يشيله ابد لنهاية عمره. ايوه هو يبقى يقعد على الكرسي ويظل ملزق فيه، ما يعرف ينزل الا اذا دفعوه، ومشاكل مثل. وهنا المشكلة، وهذا هو اصلا الديمقراطيه كان هدفها رحمه بالحكام. نظام الديمقراطيه ورحمه بالحكام، بقول لهم انتم ما دام انتم عندكم صعوبه تقرروا تنزلوا عن الكرسي، وبعدين انتم لانه خايفين على روحكم، لانه اذا نزلتوا عن الكرسي يقطعوا لكم رؤوسكم، فانتم تفضلوا تضلكم قاعدين. قالوا لا، هو قرار ديمقراطي اللي فايتكم، فهيك انتم بتروحوا على الكرسي وبعدين بتروحوا ما عندكم اي مخاطر. هذا هو النظام اذا الدكتاتوري. لكن اوقات الديمقراطيه افضل من النظام الدكتاتوري، افضل من الديمقراطيه اذا كان هذا الدكتاتور يعامل الناس بالمساواه.
إذا هذا الدكتاتور يعامل الناس جميعهم بالمساواة، مثل ما يقول ظلم بالمعية عدل بالرعية، مثل ما يقول إذا هو يعمل قانون لصالح للجميع، أهلا وسهلا بالدكتاتور، مو مشكلة. وتعرف أصلا صاحبنا هتلر، الناس ما يعرفوا هتلر كان ديمقراطي. الناس يفكروا انه دكتاتور، لا، هو كان ديمقراطي، الشعب كان معه، غالبيه الشعب الالماني كان معه. المشكله الوحيد تاعه انه ما كانش يعترف بمبدا المساواه. فهمت؟ هنا المشكله تاعته. يعني الديمقراطيه بلا مبدا مساواه لا تختلف عن النازيه. صح. الديمقراطية والنازية هي وجهان لنفس العملة، والاختلاف الوحيد بينما أن الديمقراطية بلا مبدأ المساواة تتحول إلى نازية. الديمقراطية، حتى الديمقراطية السويسرية، إذا فقد عنصر المساواة تحولت إلى نازية. لأن ماذا تعني النازية؟ هو إقصاء مجموعة معينة على أساس الدين أو العرق أو غيره. لكن إذا أنت دكتاتور منيح، لكن أنت لا تميز بين الناس، والله لو سهل بيك، ما مشكلة، على شرط أنك تحتفظ بمبدأ المساواة. وآخر الأمر الشعب ولا يصوت ما يصوت، هو عايز إيه؟ مصلحته. إذا أنت بتسعى على مصلحته خير وبركة. لكن هم بيقولوا برضه نعطي كلام للشعب حتى ما يثورش على الحكام، حتى ما يكونش فوضى، حتى نضمن للبلد الهدوء. هلا هذا هو النظامين الرئيسيين. لكن هناك نظام ثالث. نظام ثالث، كيف تعمل القانون. هذا النظام عامة احنا ما بنحكي عنه كثير، وهو النظام الديني. يعني ايه النظام الديني؟ يعني انا تعرف اني انا نبي. كل الناس يلقبني بالنبي سامي. بطلع على جبل سيناء 2000 متر، فهم علي؟ ولا باكل ولا اشرب مده 40 يوم. وبعدين الله بيجي بيكتب لي القانون بتاعه، الشريعه بتاعته، على لوحين من حجار. طيب بحمل هذول الحجار. يا اخي وين هاي القوانين؟ من هاي الله اللي قالها. يا اخي حد شافك هو فوق؟ ما حد شافك فوق. ما حد شاهد عليك. فاهم انت؟ يقولون العراقيين عندكم زرزور كيف العصفور واثنينهم طيار. طيار، ايوه. مش هيك يقولون عندكم؟ صح، بالفعل بالفعل. مثل العراقي، انا احب الامثال العراقيه. فهذا هذا موسى طالع فوق الجبل، لا حد شافه ولا شاف حد. ونازل لي بهالقانون وبقول لك لا هذا الله. والناس على بساطتهم صدقوا. لكن ابن الحلال اول ما نزل عن الجبل شو وجد انه والله هذول اليهود بيعبدوا العجل. زعل. الثورة تقول زعل كثير واخذ السيف، وبيوم واحد قتل 3000 واحد. الثورة تقول هيك، مو أنا. طب فين الفرق بينه وبين ستالين؟ ما عاد فرق. ما عاد في فرق بين موسى وبين ستالين. فهذا هو النظام الديني. حتى التوراة بتقول لك إنه هذه القوانين يجب أن تحفظها في كل مكان وزمان، لا تحذف منها ولا تغير منها. عندي نصوص من العهد القديم اللي تبين هذه النقطة. أيوة. شوف شو بيقول. فاليهودية تقول بأن النبي موسى استلم الشريعة شفهيا وكتابة من الله بينما كان على جبل سيناء. سفر الخروج الفصل 19 إلى 31. وتؤكد التوراة على ذلك بقولها: ولما انتهى الله من مخاطبة موسى على جبل سيناء سلمه لوحي الشهادة، لوحين من حجر مكتوبين بإصبع الله. تصور الله بيكتب على الحجر بإصبعه.
يعني مو معقول، فاهم علي؟ وبعدين هو الثورة تفرض القانون بلا تغيير، ما فيش قرار للشعب. الشعب لا يقرر الثورة، لا يقرر، هذا قرار لا، سيادي من الله. من الله، ثيوقراطي، هذا نظام ثيوقراطي. والتثنية، سفر التثنية شو تقول؟ بكل ما أنا آمركم به تحرصون أن تعملوه لا تزد عليه ولا تنقص منه. هذا التثنية سفر 13 الآية الأولى. وتثنية 29 الآية 28 تقول: الخفايا للرب إلهنا والمعلنات لنا ولبنينا للأبد، لكي نعمل بجميع كلمات هذه الشريعة. هو أخي موسى أنت استشرتنا؟ لا. طب إزاي أنت تفرض هذا؟ الله. فهمت علي؟ يعني هذا هو نظام ديكتاتوري باسم الله. صح. حتى مش مجلس الشعب، اللي مجلس الشيوخ اللي عينوا ديكتاتور، هو بقرار سيادي عين حاله نبي وطلع على الجبل وزل بهالقوانين. في آية أخرى من سفر اللاويين: فريضة أبدية مدى أجيالكم في جميع مساكنكم. الفصل 23 الآية 14. فشو صار؟ تعرفوا موسى ابن ميمون هذا من أكبر الفلاسفة واللاهوتيين عند اليهود، توفى عام 1204. شو يقول ابن الحلال؟ علق على الآيات الثلاث اللي أعطيتك إياها، يقول بأن الشريعة ملزمة إلى أبد الآبدين، صح. دون أي تغيير أو انتقاص أو تكميل، والذي يدعي خلاف ذلك ينبغي أن ينفذ فيه حكم الإعدام خنقا. وهذه العقوبة تنفذ أيضا في كل من يلغي أي من الوصايا التي تلقيناها من التقليد الشفهي، أو يعطي تفسيرا مختلفا عن التفسير التقليدي، حتى ولو قام بمعجزة تثبت أنه نبي أرسله الله. يقول لك ابن ميمون بصراحة: إذا أنت مش راضي بالشريعة اليهودية يتم خنقك. هو يقولها بكل صراحة وبكل تبجح، فاهم علي؟ بكل تبجح. فهذا هو النظام. والمشكلة أن في اليهودية مش مشكلة، ولو كان إنه يعني والله لصالح الجميع خير وبركة، بس المشكلة أن اليهودية هي شريعة تمييزية لا تعترف بمبدأ المساواة. وكأن مشكلة المساواة، وكأن مشكلة المساواة يعني هو هتلر، فاهم علي؟ ولا يرضى بمبدأ المساواة. هيك الشعب اليهودي شعب الله المختار، وعنده أرض كنعان له وإلى آخره. وفي إسرائيل اليهودية هي دين الدولة، ورجال الدين مسيطرين لحد المقابر. تعرف هم إذا واحد توفى في إسرائيل لا يدفن إلا بقرار من رجال الدين، ورجال الدين يقولوا إنه هذول المقبرة هاي مكان مقدس ولا نقبل فيه شخص غير مختون. فإذا واحد يهودي سوفيتي أجى من الاتحاد السوفيتي غير مختون توفى في إسرائيل، بيكشفوا عنه مختون ولا مش مختون. إذا مش مختون بيختنوه بعد موته. تصور لحد وين وصل، لحد وين وصل المشكلة. حتى في الكنيسة صار حول هذا الموضوع جدل كبير. قالوا لهم: انت مسيطرين علينا في الأرض وفي الموت كمان، شو يعني؟ ريحونا شوية. الحاصل هلا خلصنا من موسى، مش هيك؟ هذا هو النظام التشريعي اليهودي، انه النظام التوراتي هذا نظام وحي، هو الله الذي يقرر. الله لا أنا شفته ولا أنت شفته، يعني نتساهل معه لو إنه كان يعني بيعترف بمبدأ المساواة، لكن ما بيعترف. طيب هلا نيجي السيد المسيح. السيد المسيح كان رجل يعني على قد حاله، مثل ما نقول ما كانش رجل قانون،
ما كانش رجل، كان يعني واضع مبادئ أخلاقية، كان واضع مبادئ أخلاقية. وعنده جملة شهيرة يقول فيها: إن للثعالب أوجرة ولطيور السماء أوقار، وأما ابن الإنسان فليس له ما يضع عليه رأسه. ولم يكن للسيد المسيح ولم يكن السيد المسيح رجل سلطة ولم يشرع، بل كان يبدي مبادئ أخلاقية، حتى أنه رفض تطبيق الشريعة اليهودية التي كان ينتمي إليها. احنا قلنا لك انه الشريعه اليهوديه تفرض تطبيق الشريعه. ابن الحلال قال لي لا، قال لا انا ما مش راضي، رفض يطبقها. فهو اعطيك امثله علشان واحد يفهم النظام الفكري كيف هو قبل ما ننتقل الى الاسلام، وبعدين نقعد نقارن. اولا اتاه الكتبه والفريسون بامراه اخذت في زنا وكانوا عايزين يرجموها، فالسيد المسيح ما بده يرجمها، قال من لم يخطئ فليرمها بأول حجر. فخرج كل رجال الدين بداية بالكبار في السن بيقول الإنجيل. وهناك أيضا موضوع الميراث. رجل اثنين اتجهوا للسيد المسيح، واحد قال له يا سيدي قل لأخي قاسم الميراث معي. قال له هلا أنا من عينني قاضيا عليك، من عينني قاضيا عليك. ثم التفت نحو الجموع وقال له تبصروا واحذروا كل طمع، لأن حياة المرء وإن اقتنى لا تأتيه من أمواله. هو ما عاد يقسم الميراث. وهناك مقولة شهيرة: سمعتم أنه قيل لكم العين بالعين والسن بالسن، أما أنا فأقول لكم لا تقاوموا الشرير، بل من لطمك على خدك الأيمن فأعرض له الآخر. وتعرف اليهودية فيها قواعد الأكل. إله التوراة تدخل حتى في الصحن تاع الإنسان، شو ياكل شو ما ياكل، شو ياكل شو ما ياكل. يعني من أصعب قواعد الأكل هي القواعد اليهودية. لا تدعو يهودي متدين عندك في البيت تتغلب معاه، اصلا اذا كيف يدخل بيتك؟ إن هو لا يدخل الا بيت يهودي اصلا. وانا عندي خبره معاهم، دعونا يهود متدينين من كندا لمؤتمر، جابوا اكلهم معاهم يا رجل. عجيب. جابوا الاكل معاهم. يا اخي احنا عازمينكم، احنا قال لا احنا ما نقدر ناكل اكلكم. عجيب. وانا استقبلوني ايوه عايشين فيك، واستقبلوني مثل الملوك في بيوتهم وتكليت معاهم وهيك. طب انا هرد لكم المعروف، تفضلوا عندي في البيت. قال لا نستطيع ان ناتي بيتك لانه احنا ما بنقدر ناكل اكلكم. فتصور السيد المسيح عنده 12 تلميذ، لا عارف وين يعشيهم ولا وين يطعمهم ولا وين يسكنهم ولا شو يطعم يعيش فيهم. فهو حذف كل قواعد الطعام. قال له ما ينجس الإنسان هو ما يخرج من فمه وليس ما يدخل من فمه. فألغوا جميع قواعد الطعام. لن أدخل في التفاصيل، لا أدخل في تفاصيل الطعام. نعم. بس تسمح لي هون أنا أزيد شيء على المسيح، وأنه هو المسيح نفسه طبق على نفسه قوانين موسى كلها. مثلا ختنونه باليوم الثامن، هو أبونا بس هو ما قرر، هو سمح. نحن هيك نفسر، هو سمح. وبعدين 40 يوم ودوه أيضا قدموا عنه شو اسمه التضحية كما أوصى موسى، ناموس موسى. ولما كان 12 سنة أخير مرة ودوه أيضا الهيكل، وصار الشيء صار اللي تعرفه ونعرفه كلنا بالإنجيل. وقال لأمه ليش تدورون علي؟ أنا ما تعرفون لازم أكون حيث يريد أبي. فطبعا يعني المسيح إذا كان، طبعا نحن نؤمن أنه أناجيل حقيقة هي نقلت لنا بصورة أمينة، وهذا ما نؤمن به.
أقوال المسيح وأعماله وحياته، أنه بدأ يعطي إشارات عن أنه يعني ليس من هذا العالم، أنه عنده جذور أخرى غير فقط كإنسان. تمام، نحن هيك نؤمن أستاذ سامي. ففي هيك، فهو أيضا تتذكر يوم اللي جاي يتعمد من يوحنا، تعمد، فيوحنا قال له شلون تجي انت، انا اعرف انت ما عندك اي خطيه، انه كيف انا تجي تطلب مني انه انا اطهرك او اعمدك؟ ماذا اجابه؟ اجابه قال اترك الان لان علي ان اكمل كل الناموس. وكمل ايش؟ كثير من المسيحيين يفسروها خطأ، انه يقولون كملت يعني ايه اكملها كلها وانا وانتم ايضا لازم تكملوا الناموس. لا، قال انا لازم اكملها حتى بعدين ابدا اعطي ناموسي الجديد، مثل ما تفضلت انت بانه الغى كل مفردات الناموس اللي الجسديه، وحط بدالها امور روحيه، مبادئ روحيه، مبادئ اخلاقيه مثل ما تفضلت. بس هاي كنت اريد ازيد. شكرا. ايوه تفضل. المهم في الامر اللي حبيت اوضحه انا انه كما قلت ابونا انه فعلا هو الغى شريعه موسى، ولكن لم يضع قوانين، لم يضع مبادئ اخلاقيه. فشو اللي صار؟ شو اللي صار لما روما تحولت للمسيحيه؟ روما هي بلد القانون. طب تحولت للمسيحيه تحكم باي اسلوب؟ فتش في الانجيل، ما في قوانين. قوانين موسى ما بدهم اياها، هم صاروا مسيحيين ما صاروا يهود. صح. فهنعمل ايه؟ الدوله حتقول ايه؟ يعني احكم؟ هي فوضى البلد؟ هي مش فوضى. ما تقدر بمبادئ السيد المسيح الاخلاقيه لا تكفي لاداره امبراطوريه. فجاء تعريفهم الخاص للقانون. جايوس وهو رجل قانون توفى عام 180 بعد الميلاد، وضع تعريف للقانون. اسمع كويس، هذا مهم جدا. القانون هو ما يأمر به الشعب ويسنه. هذه بذرة الديمقراطية. صح. ما يأمر به الشعب ويسنه، مش واحد طالع على الجبل نازل من الجبل، لا، هو الشعب اللي يقرر القانون. والقانون الروماني هو الأسلوب اللي يحكم القوانين الغربية عامة. أكثر الدول الغربية ما زالت تحكم على التفكير القانوني الروماني، وهذه كانت بذرة الديمقراطية. هذا قصة الرومان مع المسيحية. وأحد من الرسائل أظن بطرس بيقول كونوا أبناء الله الأحرار. صح. فأنت اعمل القانون لكن التزم بمبادئ. صح. اعمل القانون ولكن التزم بمبادئ. هلا احنا انتهينا من المسيح، انتهينا من موسى، انتهينا من السيد المسيح. هلا جتنا مين؟ جينا النبي محمد. النبي محمد هو رجوع للتوراة. صح. هنا المشكلة. هو ابن الحلال ما عنده جبل موسى، راح على جبل اللي عنده 600 متر. وهناك جبل حراء 642 متر، مكان الوحي على النبي محمد. وهناك الله من جديد نزل له القرآن تماما كما نزل على موسى. يعني نفس فكرة اليهودية إنه القانون ينزل من الله، المشرع هو الله، وإحنا لهيك نسميها الشريعة. صح. المشرع يعني الله. كلما تقرأ كلمة مشرع باللغة العربية 99% تعني إنه الله. وجاء النبي محمد ورجع على النظام اليهودي. رجع على النظام اليهودي إنه الإسلام يؤمن أن الشريعة منزلة على النبي محمد من عند الله على جبل حراء، وأن على المسلمين تطبيق ما جاء في القرآن والاحتذاء بسنة النبي محمد. وآيات القرآن التي تدل على ذلك كثيرة، نذكر منها على سبيل المثال
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إلى آخره. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. فهمت الكلمتين؟ سمعنا وأطعنا، ما فيش جدل وسطهم، لا ما فيش جدل بينهم، ما فيش نقاش برلمان، صح، ما في برلمان في الموضوع. سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. هيك تيجي كل المسلمين عايزين دولة ديمقراطية، لا، هي الديمقراطية إلحاد، العلمانية إلحاد، يعني الشعب يقوم بالقانون ما يصير لأنه الحاكمية لله، المشرع فقط هو الله. فهمت علي؟ هنا المشكلة. فإحنا قرينا ذكرنا ما قال له صاحبنا ابن ميمون اللي مات في القاهرة، هلا أذكر لك شو قال له. قال متولي الشعراوي كمان مات في القاهرة، لكن بين بعضهم 7 قرون. نفس الكلام اللي قاله ابن ميمون قاله الشعراوي حرفيا. أذكر لك شو قاله الشعراوي، حتشوف إنه هذا نسخة طبق الأصل للفكر اليهودي. شو يقول الشعراوي؟ أصحاب وجهة النظر الفاسدة هذه نقول لهم راجعوا إيمانكم أولا. الذي يحاول أن يعرض مبادئ الشريعة على أفكاره ليقول هذه هي تصلح أو لا تصلح، نقول له راجع إيمانك أولا. أنا لا أقبل من أحد يعلن أنه مؤمن ومسلم أن يقف هذا الموقف، لا، بل أقول له أنت مؤمن بالله ورسوله وبصدق هذا أو غير مؤمن؟ فإن كنت مؤمن فلا بد أن تلتزم. إن أنا لو لي من الأمر شيء أو لي من حكم تطبيق منهج الله شيء لأعطيت سنة حرية في من يريد أن يرجع عن إعلان إسلامه أن يقول أنا غير مسلم وأعفيه من حكم الدين في أن أقتله قتل المرتد. يعفيه بالقتل. أيوة. يعفيه يا حلوة هاي، خوش عفو هذه. ما سمعنا مثل هيك عفو يا أستاذ سامي، هاي أول مرة أسمع هيك عفو. أيوة، بس هو نسخة طبق الأصل تاع ابن ميمون، نفس الشيء، نفس المنطق. لأنه الله ما تقدر تجادله، أصلا ما عنده تلفون، ما تقدر تتصل به يقول له أخي راجع وراقك بلكن يعني غيرت، ما في فايدة. نفس الشيء. فهنا الاختلاف بين الشريعة الإسلامية اليهودية والشريعة المسيحية والشريعة الإسلامية. ونفس المشكلة بنجدها عند الإسلام بخصوص عدم المساواة. الإسلام لا يعترف بمبدأ المساواة، يعني الراس والعين حكم الله، بس على الأقل يكون ما يفرق بين الناس على أساس هل يستوي الذين يؤمنون والذين لا يؤمنون؟ لا يستوي. فهمت؟ لو بدي أقرأ لك الآيات مش حنخلص السنة القادمة. الحاصل هنا المشكلة، وهنا وجه التصادم مع الغرب، لأنه الغرب قلنا هو بيتبع مبدأ إنه والله الشعب اللي بيقرر، مش هيك؟ بناء على القاعدة اللي وضعها جايوس في القرن الثاني الميلادي، بيقول لك القانون هو ما يقرره الشعب. صح. فوكس بوبولي فوكس داي. أيوة، فوكس بوبولي فوكس داي. صوت الشعب صوت الله. أيوة، يعني الشعب حل محل الله. صح. صوت الشعب صوت الله. فهنا المصيبة الكبرى التصادم بين الفكر الغربي والفكر الإسلامي وحتى والفكر اليهودي. صح، بس ما تشوف تعتقد سامي أنه المسيح كان يعرف أن ما في قانون ممكن أن يبقى دائما، أن يكون
صالح لكل زمان ومكان. ليش؟ لأنه كنت أريد منك أنه تعرف لي قانون شنو وأنواع القوانين وشنو معايير ومقاييس المتبعة لسن القوانين. حسب ما أظن نحن قرأنا شوية يعني فد سمستر مثل ما نقول فد فصل عن قوانين طبعا عامة وقوانين الكنسية خاصة. هي القانون طبعا هي له أسباب موجبة، يعني أسباب موجبة في زمن معين ومكان معين. هناك حاجة لأن تسن قانون ينظم الحياة في ذلك المكان في ذلك الزمان حسب الظروف الحياتية الموجودة. وبما أنه الإنسان ما يبقى على ظرف معين، ما يتطور ويتغير دائما، إذا قوانين أيضا يجب أن تتغير. فأنا أظن وكثير طبعا من اللاهوتين اللي قرأنا عنهم أنه المسيح كان يعرف بهذا الشيء، لهذا ما سن قوانين، إنما أعطانا مثل ما تفضلت بعض المبادئ الأخلاقية الأساسية التي يمكن أن تبنى عليها كل القوانين لكل زمان ولكل مكان حسب الظروف وحسب الاحتياجات الناس في ذلك الزمان، بس أن تكون على هذه. مثلا العدالة، هل العدالة تتغير؟ العدالة هي عدالة. السلام، هل السلام يتغير؟ لا. المحبة، هل المحبة تتغير؟ المساواة. والمساواة بالضبط، والمساواة والرحمة والإنسانية. حتى أنه المسيح قال بأنه من يعمل الخير لأخيه الإنسان أنه يعملوا إلي كي يعملوا إلي، يعني راد أنه يرفع من هالأعمال الصالحة للإنسان إلى مستوى يعطيه أفق لا نهائي مثل ما نقول، لأنه نحن نؤمن بأنه كان عنده جذور إلهية. فهذا الفرق العظيم. لهذا أنا أظن قدروا المسيحيين الرومان أن يحطوا قوانين بكل حرية، لأنه مثل ما تفضلت ما في الإنجيل شيء يحددهم، قوانين تحدد ويقول هاي هي ما ممكن تغيروها قوانين، فما حط المسيح قوانين. لهذا أنا أظن، طبعا ما أنا من نفسي إنما الكثير من مفسرين كتاب الإنجيل أنه المسيح ما حط قوانين لأنه عرف أنه تتغير. هذا هو السبب. في حين القسم اللي ما يفهموا هذه يعتبروها نقيصة هذه من المسيح، انه ليش ما حط قوانين، ما حط شريعة، كان لازم يحط شريعة حتى لانه عبالهم انه فقط القانون هو الذي يصلح الإنسان. بس أنا أظن ما في قانون يصلح الإنسان، الشخص البشري، الفرد البشري، ما ممكن القانون يصلحه، إنما الشيء اللي يصلح الإنسان هي من الداخل التعاليم، التربية الصحيحة، المبادئ الصحيحة التي إنسان يأخذها نتيجة تربية متسلسلة لمدة من صغره. هذه هي اللي تبني الإنسان، مو القوانين المفروضة من الخارج. تمام؟ العفو. تفضل. شوف، انت حر تؤمن انه المسيح تعمد عدم وضع قوانين. انا اقول، انا الاحظ، فقط الاحظ من دون ما احكم، من دون ما احكم. نعم. واحنا نقول صدفة احسن من الف ميعاد. صدفة احسن من الف ميعاد، يعني منيح اللي ما عملهن. لو انه عملهن لكان تغلبنا به. وعلى فكرة المسيح وضع قاعدتين فقط في الإنجيل، قاعدتين ولحد الآن مش عارفين كيف نخلص منها. الأولى هو تعدد الزوجات، موضوع تعدد الزوجات. زوجة واحد هيك بمشي لك إياها، مو مشكلة، ناخذ مبدأ المساواة ماشي. لكن المشكلة الثانية هي الفوائد على القروض. في إنجيل كله إذا يعني لا تقرض مقابل فوائد. في إنجيل أحد الأناجيل، مش راجع الفكرة. حتى المزمور سامي، حتى المزمور يقول هيك، يقول طوبى للرجل الذي لم يقرض بفائدة، لم يأخذ فائدة. هذه هي مبادئ اليهودية كانت. لا يحق لك أن تقرض مالا بين اليهود على أساس الربا، بين اليهود، بينما مع غير اليهود مسموح بالربا. بس المسيح ما حدد يهودي أو غير يهودي، بس هاي وقعتنا مشكلة. فإيه اللي صار؟ كالفن وغيره من المفكرين قالوا يجب أن نفرق بين القرض المساعدة والقرض التجاري. فإذا كان القرض ينتج
ليش لا انت ما تاخذ فائده؟ لانه انت معطي فلوسك وانت يعني شريك في التجاره. بينما اذا واحد فقير ما عنده فلوس وتطلب منه كمان فوائد بتخرب بيته. صح صح وحتى صح. تعرف انه الكنيسه حتى اليوم، الكنيسه الكاثوليكيه حتى اليوم لن تحل مشكله الفوائد. لحد اليوم لا يوجد قانون في الكنيسه تحدد هل الفوائد مسموح بها ام لا. صح الكاثوليكيه. بينما صح. الكنيسه البروتستانتيه حلته. فكالفن وضع 7 شروط، 7 شروط لكي للقروض. 7 شروط. لن ادخل في المجال هذا. لكن الحاصل انه المبادئ العامه المسيحيه هي التي هيمنت وتركت الحريه للمجتمع ان تسن القوانين. هنا جاءت الصدمه. هل المشكله فين؟ انه المسلمين واليهود بيقول لك انه هذه التوراة ثابتة الى الابد، لحد اليوم عايزين يطبقوها حتى على ارض السياسة. اسرائيل عايزة تطبقها على ارض السياسة. تعرف انه التوراة تقول ممنوع سكن غير اليهود في فلسطين. ايوه، حتى ممنوع واحد غير يهودي يدخل القدس. هذه تعلم. وممنوع زواج اليهودي من غير اليهودي. وتعرف انه القوانين النازيه اشتقت من التوراه. يعني استاذ سامي اليوم في القانون الاسرائيلي، قانون المدني، موجود هالشيء هذا؟ تمام تمام تمام. عجيب عجيب. ما كنت إسرائيل تطبق المبادئ النازيه في قوانينها المدنيه، في قوانين السياسه. ايوه تمام تمام. يعني اذا انت تعرف ترامب بنته تزوجت مع واحد يهودي صارت يهوديه. أيوة. يحق لها تروح لفلسطين. بينما الفلسطيني اهل البلد اللي دمرت قريته اسرائيل تمنع رجوعه لانه غير يهودي. صح. لانه بيعتبر هو مدنس والارض مقدسه. فاهم علي؟ نفس المبادئ. التمييز بين اليهود وغير اليهود مأخوذة من التوراة. فهمت علي؟ ولن أدخل. أنا كتبت كتاب عن التمييز ضد غير اليهود. وتعرف حتى حخام قدم مشروع للكنيست. نقلوا عن القانون النازي. قال لهم أنا عايز هيك مثلا الشواطئ ممنوع يكون فيها خليط بين يهود وغير يهود. ممنوع زيارة الأطفال اليهود عائلات غير يهودية. حتى العاهرة اليهودية التي تنام مع واحد غير يهودي تسجن. وعمل قانون. وهذه المبادئ اليهود. الحاصل المشكلة الإسلام نفس الشيء. بيقول لك الإسلام يصلح لكل زمان ومكان. طب إزاي إيش تعني في الإسلام؟ وقعوا في المشكلة في مصر. مصر المادة الثانية أخذت في جميع الدول العربية تقريبا يقول الإسلام دين الدولة. يا أخي أنت ليش تعمل دين الإسلام دين الدولة؟ هذا الوطن مو للجميع. الوطن هذا مو للجميع. أنت دولة فقط للمسلمين ولا شو الحكي تاعكم هدول؟ فهمت علي؟ الحاصل بيقول طب هدول عايشين بالبلد من زمن الفراعنة لليوم بتقول الدولة. وهو ليس فقط مادة بالهوى، لا إلها عواقب، إلى عواقب قانونية. وبعدين بيقول لك مبادئ الشريعة الإسلامية المصدر الأساسي للتشريع. طب إيه تعني بالمبادئ الإسلامية؟ قالوا هم وضعوها، تعمدوا وضع كلمة المبادئ مبادئ الشريعة وليس الشريعة الإسلامية. لأنه لو قلنا الشريعة فمعناته من بينها الرق والسبي والجزية فإحنا نقول المبادئ يعني العدل والمساواة، ولكن حقيقة الأمر هو أكثر من المبادئ بطبقها. لن أدخل في التفاصيل. فهنا المشكلة. لكن المشكلة هنا في الغرب ونفس المشكلة في عندكم. هلا لنأخذ مثلا وزراء العدل العرب اجتمعوا في صنعاء ووضعوا خطة سموها خطة صنعاء. وهدف هذه الخطة
توحيد كل قوانين الدول العربية على أساس الشريعة الإسلامية. غريب. مو فقط المبادئ، الشريعة الإسلامية. نعم. ففي عملوا قانون جزائي بيسن على شو؟ قتل المرتد. كيف هاي مبادئ عدالة؟ هاي وين فيها عدالة هذه؟ مو فقط هيك، رجم ما في الزاني، مبدأ عدالة هون. ورجم الزاني وضعوه في القانون، وقطع يد الحرية، مبدأ الحرية، وقطع يد السارق في القانون اللي كل وزراء العدل العرب وافقوا عليه. قالوا له طيب ما انت حتى اليوم مصر ما بتطبق هذا القانون. بقول احنا بنطبقه يكون حاضر. فهمت علي؟ عندما نستمكن. ايوه، عندما نتمكن. تمكن. وعندما تمكنت داعش على الارض طبقت القانون بتاع الوزراء العدل العرب. فهمت علي؟ نعم. هذا الخطر. يعني هو مو كل، لا احنا بنقول فقط مبادئ الشريعه الاسلاميه، لا، هي الشريعه بذاتها. فهمت علي؟ لن ندخل في التفاصيل هنا. المشكله انه المشكله الان في الغرب، والمشكله عندنا ان الناس لا يعاملون على مبدأ المساواة. المسلم لا ينظر لغير المسلم كأنه مواطن، كأخوه في الوطن. احنا نقول عندنا الدين لله والوطن للجميع. بقول لك لا، الوطن لله والدين لله. طب وانا شو ببقى لي؟ وانا شو ببقى لي بهالحاله هاي؟ فهمت علي؟ هو اساسا ما في وطن، في امه فقط، امه. بالتمام. يعني كلمه وطن، مفهوم الوطن هو مفهوم غربي، مفهوم قانون روماني، فهم يعتبروه يعني يعتبر كشيء ضد الشريعه. يعني انت تعرف انه مثلا في الاسلام لا يعترف بالمعاهدات الدائمه. شيء غريب. لانه المعاهدات السلم الدائمه معناته انك توقف عند حدودك، وهم هدفهم هو انهم ياخذوا كل العالم. ايوه، كل العالم، كل الناس مسلمين. دار الحرب ودار السلم. صح. الاسلام. وتعرف نفس المشكله مع اسرائيل. اسرائيل لا حدود لها. نفس النظره. إسرائيل لا حدود لها. وهناك إشارات أنهم حدودهم تمتد إلى العراق وإلى نهر النيل. من النيل إلى الفرات. أيوة. ولهذا هي الدرجة الأولى. والدرجة الثانية أنه يسيطروا على المنطقة كلها من الهند إلى المغرب. فهمت علي؟ المهم المشكلة هنا أنه نحن أمام مفهومين للقانون. القانون قرار الشعب، والمفهوم الثاني انه يجي يقول لك لا، هو الله اللي يقرر. طب والله هذا خلق غريب عجيب. خلق غريب عجيب هذا الله. ان كان الله بتاع اليهود ولا الله بتاع المسلمين. انت تعرف، انا دائما اقول القرآن هو من تأليف حخام يهودي مسطور منيح. انت تعرف انه موسى مذكور في الانجيل، في القرآن اكثر من محمد. وعيسى مذكور كذلك. فالقرآن هو نسخة طبق الأصل في التعاليم تاعونه من التوراة. نفس التفكير. وتعرف تعرف انه القرآن لم يذكر ابدا كلمة فلسطين. ما في. بينما يذكر الأرض المقدسة وإسرائيل. ليه؟ أيوة. لأنه كتبوا صهيوني. أرض إسرائيل. لأنه اللي كتب القرآن هو صهيوني. اللي كتب بطبيعة الحال هو مش حيدافع عن الفلسطينيين، هو حيدافع عن فكرتهم. واضح؟ يعني أو أنا مش عارف كيف المسلمين بيطبعوا قرآن كتبوا واحد صهيوني. الحاصل. بس هذا هو الواقع. هذا الواقع. ارجع للنص القرآني تجد أن القرآن هو تطبيق لمبادئ الصهيونية في المواضيع السياسية. الحاصل الآن اللي نأخذ هنا هذا المفهوم للقانون.
يخلق مشاكل عندنا في الشرق، ويخلق عندنا مشاكل في الغرب. فكيف يحلوا المشاكل اللي في الشرق، وكيف يحلوا المشاكل بالغرب؟ في الشرق شو جو مفكرين مسلمين قالوا والله إذا احنا بدنا نطبق كل الموجود في القرآن مش هنخلص. فهم يحاولوا يدوروا ويلفوا، والغربيين بذاتهم بيقولوا احنا انبلينا بالإسلام كيف نحل المشكلة معاهم، وكمان يدوروا ويلفوا. أنا لن أطيل عليك لأنه هلا صار مدة هذه المقابلة ساعة صح. سوف أرجع معك في الحلقة القادمة لأقول لك كيف يفكر المسلمين للخروج من هذه المشكلة. حلو، غاية جميل. هناك يعني هناك من يفكر بهذا الأمر، معلوم وضع جميل. وأنا درست الموضوع. والنقطة الأهم كيف الغرب يحاول أن يحل المشكلة، لأن هناك من يحاول، وكيف ما هي المخاطر هون وما هي المخاطر هون. فهم علي؟ يعني أكيد ينجح هون ولا ينجح هون، يعني مثل كورونا فيروس. كورونا فيروس هلا قاعدين كلهم عايزين يعملوا لقاح. هذا ممكن اللقاح يفيد، ممكن ما يفيد. لا بل ممكن انه حتى يقولوا لا يضر، ما نعرف عواقبه. صح. فالاقتراحات المذكورة عند المسلمين أنا مش هطول عليك ولا هطول الحلقة، بس أنا مبسوط إنه التقيت معك أول مرة نوضح النقاط الرئيسية. بس بعد 2 3 أو 4 نرجع أخبرك إزاي بعض المسلمين يحاولوا يخرجوا من الأزمة. جميل. لأنه حاسين إنه في أزمة. هذا مهم. أيوة. وخاصة نحن لنا المسيحيين كيف نتعايش مع ناس هم لا يفرقوا، هم لا يعتبروا الناس مواطنين. صح. ونحن طبعا صبرنا على مضض هاي مدة 14 قرن في الدول هذه، وبالرغم من كل المشاكل اللي جتي والاضطهادات بين الفينة والأخرى، يجي والي يقوم يعمل اضطهاد في منطقته للمسيحيين، يجي حاكم هيك. وأنا عندي كثير درست تاريخ وكتبت في حول هذه الأمور في أحوال المسيحيين في الجيل 17 إلى الجيل 18. كانت موضوع أطروحتي في اللاهوت في تاريخ المسيحي الكنيسة طبعا. فهاي الأمور موجودة، يعني موجودة كتب كثيرة عنها. ونحن أيضا نفسنا اللي عشنا هناك وآبائنا اللي حكوا لنا كم أنه عانوا وكم صبروا، يعني وكم ضحوا وكم تنازلوا عن حقوقهم مرغمين فقط من أجل أن يحافظوا على الحياة، لأن الحياة هي أسمى ما يملك الإنسان. هذه ينساها كثير من الناس. الحياة هي أسمى ما ممكن. المسيح قال جئت لتكون لهم الحياة وتكون لهم أكثر. ما قال جئت لكي أقتلكم حتى تتبعوني. قال جئت أنا أضحي. ضحى هو من أجل إيش؟ من أجل الحياة، ليس فقط حياة بعد الموت، ولكن أيضا حياة هنا في هذا العالم، أن نعيش كإنسان كامل، كإنسان شريف نبيل بنبل بكرامة. كرامة الإنسان. أنا هذه النقطة كرامة الديغنيتاس باللاتيني هاي غايبة. هل مفهوم هذا غائب بالقاموس العربي؟ كرامة الإنسان، كرامة البشر. إن كرمنا بني آدم. كرموا إزاي؟ وضح لي. كرموا إزاي؟ كرموا لكن يكفخوا. كيف يكون؟ هم يكرموا. أيوة. يكرم المرأة بس أشني يحبسها يسجنها. كيف هذا تكريم؟ أي تكريم هذا؟ إحنا لن ندخل الآن في نقاش الحلقة القادمة، وإلا سيكون معنا. وأنا جدا سعيد التقيت معك هذا اليوم. يكون الكلام لجماعتك ولجماعتي وللمشاهدين أجمع.
ناخذ موعد يعني خلال 3-4 أيام القادمة نكمل نعم الحلقة الثانية والثالثة، نعم إن شاء الله. ونشوف يعني إذا عرفنا نصل للنتيجة. إن شاء طيب الله إن شاء الله. أبونا، وأنا أشكرك كثير، أنا أشكرك، وأنا تشرفت كثير حقيقة بمعرفتك، وتشرفت اليوم أكثر بهذه المقابلة بكلماتك العميقة واللي ذات معنى ومغزى جدا مهم، جدا مهم للإنسان. شكرا. شكرا أبونا، شكرا. بتمنى لك ليلة سعيدة، وأشرب على شكرا صحتك لك مجددا أيضا. وعلى يا صحة الجميع، ففي صحتك. الأمر الحقيقة. لا تنسوا نعم. الاشتراك في قناتي وتفعلوا الجرس حتى تصلكم أيوه الأشرطة القادمة، إن شاء الله. وستجدون أيضا هذا الشريط على قناة أبونا نعم دانيال بالفعل الشمعون. بالفعل وأنا بالفعل. أنشر أيضا على قناتي حلقات قواعد اللغة الأشورية يعني، بالعربي. أو بالعربي، أنا أيوه. أنشرهم على قناتي. وقد ذكر في أول شريط أنه عملها بالعربي بناء على طلبي. طلبك بالضبط. وهذا يسعدني جدا إني شكرا. ساهمت في إقناعه يشرفني بأني أعملها يشرفني باللغة العربية. أبونا، يشرفني. بتمنى لك ليلة سعيدة شكرا، ولك أيضا الأسعد. للجميع. مع شكرا السلامة. للجميع، مع السلامة.